كيف؟ مناح كتير. ايه؟ انت واحد واطي وما في اوطى منك بالعالم كله. صاير شي؟ ولا شي. حبيبتي، انت مع مين حكيتي بهالطريقة؟ شو هالتصرفات أنا؟ أنا هيك بتصرف ماشي؟ ومن هلأ وطالع ما رح ساوي غير التصرف اللي بلاقيه مناسب. هذا الكلام اللي عندي. على فكرة ما عاد بدي آكل، كله لحالكم.